السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلل لكم سهم بحر العرب 7201. سهم بحر العرب ما شاء الله تبارك الله من قاع كورونا إلى أعلى قمة. هل تعلم كم حقق أرباح؟ خلونا نشوف مع بعض. طبعا حلل لكم بشكل سريع. هذا قاع كورونا، من القاع هذا إلى أعلى قمة حققها، قمة تاريخية. هل تعلم من صعد السهم أكثر من 1100%؟ يعني اللي أخذ هنا 100,000 طلع هنا بمليون، اللي أخذ بمليون هنا طلع هنا ب11 مليون. يعني ما شاء الله تبارك الله أرباح ولا بالأحلام. فلا تستغرب إذا جاء له تصحيح ونسب ويفتح على النسب تحت، لا تستغرب إن السهم خلاص حقق لك أرباح ولا بالأحلام. دعوم السهم عندي دعم هنا عند 89 ريال أو 90 ريال، وأنا طبعا مستبعد هذا الارتداد من المناطق هذه. أنا شخصيا يعني مستبعد إنه راح يرتد من هنا، حتى لو يريح شوي ممكن راح يضغط أكثر. يعني ما عندي دعوم أخرى، عندي دعم هنا عند مستويات 60 ريال، هذه دعوم. بالنسبة للأهداف إذا بيرتد إن شاء الله، نقول إن شاء الله يرتد، عندي هدف عند 133 ريال وأنا مستبعد الارتداد أنا شخصيا. وبرضو عندك أهداف، ممكن شخص أخذ يوم الخميس أو قفل على 97، ممكن يقفل الفجوة الأولى ويرجع يكسر عند 108، ممكن يقفل هنا الفجوة الثانية عند 120، الله أعلم. ولكن السهم خلاص سهم في مسار هابط. الشيء الثاني يا أخوان، لما أعطاني القمم هذه، شايفين هذه أعلى قمة تقريبا، أعلى قمة تقريبا 207. حاول مرة واثنين ما قدر يخترق القمة هذه، وصار يمشي في مسار عرضي، وتعاكست متوسطاته تقريبا عند هذه المستويات، عند مستويات تقريبا 190 ريال 191 ريال. تعاكست المتوسطات، متوسط 50 تحت 20 تحت 7 تحت الشموع. متى أكد لي السلبية وإشارات خروج واضحة وصريحة؟ شايفين مجموعة هذه الشموع أدنى قاع القاع هذا عند مستويات 181 ريال. لما كسر 181 ريال المفروض اني اطلع هنا، حتى لو كنت داخل هنا خلاص اطلع هنا. هذه الصفقة انا اعتبرها بيني وبين نفسي هذه الصفقة خسرانة واطلع منها خلاص. لكن ابقى بس سهم يكسر ادنى قاع مجموعة هذه الشموع، تتعاكس المتوسطات، وابقى بس سهم، خلاص هذا مسار هابط المفروض اني اطلع منه مباشرة. لكن اللي اخذ بالمناطق هذه والى هذه اللحظة، يعني لما اعطاه اشارات خروج وما طلع، فاعتبر هذا الشخص شخص طماع للأمانة. أعطاك 1100% صعود وما تبيع، يعني هذا نوع من أنواع الطمع. أتمنى لكم كل التوفيق، شكرا.